السلام عليكم les gens، ان شاء الله تكونوا بخير. مرحبا بكم فيديو جديده. اليوم راح نديرو ال unboxing تاع la manette Starfield Collector Edition. Voilà ال manette بزاف شابه ديال la boîte ديالها. كاين même le casque، mais le casque انا ما شريتوش، ما نكذبش عليكم، شريت غير la manette parce que ال casque ما عندي ما ندير به، malgré شباب، mais انا je préfère la manette، شابه بزاف. Donc le jeu راه خارج في سبتمبر، مازال ما خرجش، mais طلقوا la manette، le casque ديالو à l'avance. Déjà كانوا تليكاو، كاين ناس كانوا بداو يبيعوا فيها قبل ما يديروا même l'annonce في ال showcase تاع Starfield. Le prix ديالها يدير 75 اورو، شريتها 75 اورو، donc 10 اورو زيادة على كالعادة على المانيطات الاخرين. يلا نفتحوها. Donc هذا بدلوا لها ال système، مش كيما تاع بكري هذاك مدور شغل دوكا، ولا كيما تاع les iPhone. Voilà، هذا c'est juste un dessin شباب بزاف، عندي منه عطاوه لي في ال showcase. Bon هادي la manette، هادو les piles، شوفوا même لوسمو ديالها فيها le dessin de Starfield. شوفوا واش كاين لداخل، ما كان والو، ni code ni rien. Donc حنا ما يهمناش هدايا، تهمنا la manette. هاي la manette les gens، ما فيهاش باش يتاكتيفا لي خليكم تشوفوا بزاف شابه. هذه ماشي اللي يقولوا لي الوان، هذه ماشي الوان les gens، هذه la représentation تاع l'espace بهاد les couleurs. شوفوا les triggers يفيبري، ولازم نشوفو كاش jeu كيفاش يفيبري، sinon grosso modo شابه بزاف. Grip here، CS mode، scan كيما الاخرى، c'est juste que customisé شوية. واش مكتوب؟ Property of constellation، هنا ال batterie، expansion priority port ماشي priority، RMPC V 2400، refer to flight manual، genre تاع l'espace. Sinon grosso modo les gens شابه بزاف، راكم كيما راكم تشوفوا فيها، انا عجبتني بزاف بزاف، ما نكذبش عليكم، راكم تشوفوا فيها، c'est pour ça شريتها. مانيش حنلعب بها، نحطها مع خاوتها les manettes هادو les grips تشوفوا فيهم transparents داخل. Donc voilà، c'était la manette Starfield Edition، شابه بزاف. ان شاء الله تكون عجبتكم، قولوا في ال commentaires عجبتكم ولا لا. لا صحيتو.